السلام عليكم حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشني كتير اقسم بالله. يا رب تكونوا بخير كده وفي صحة وسعادة. وعارف الموضوع والله كنا ده مأثر علينا كلنا وقاعدين في البيت، بس هنعمل إيه؟ ان شاء الله كده ربنا يرفع البلاء ده عننا كلنا، وان شاء الله نرجع لحياتنا الطبيعية في اقرب وقت يا رب ان شاء الله. النهارده يا شباب انا جايب موضوع مهم جدا، خطير يعني، مش مهم، ده خطير. موضوع ايه؟ الحروف الصوتية في اللغة التركية. ما تستغربش، الحروف الصوتية دي مهمة جدا. في ناس بقالها كتير يعني بيتعلموا اللغة التركية بقالهم سنة وسنتين، وتيجي تسمع اللهجة بتاعته مش مظبوطة. الحروف الصوتية يا جماعة هي فعلا اللي بتميز الواحد، وهي اللي بتخلي الواحد لغته ونطقه كويس أو لأ. الحروف هما كام حرف؟ 6 حروف تقريبا، 6 حروف مهمين جدا. ندخل في الموضوع ونبدأ بأول حرف. أول حرف آ. آ. ما تستغربش، مش عايزك يعني تكون مكسوف او خجلان او كده. قول ورايا، قول حرك بقك كده وافتح بقك، قول قربة، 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 سيارة. ده اول حرف مهم جدا يا شباب، تمام. تاني حرف ايه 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 ايه. قول ورايا، كرر وعيد. ايه الما، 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 إلما. إلما تفاحة. إلما مش إلما ولا ألما. إلما إلما إيه ل م إلما تفاحة. إلما تفاحة. كده يا شباب احنا عرفنا حرف وحرف ندخل بقى على الحروف اللي هي النقطة دي اللي عندنا. مثلا حرف أو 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 أوكول، أوكول. في ناس بتقول أكل، أكل. يعني لا، حاول تخلي النطق بتاعك مظبوط. أكل، أكل، يعني مدرسة. أكل، أكل. ده كده شايف بالنسبة لحرف أو. طيب نفس الحرف وعليه نقطتين من فوق، النطق مختلف تماما. ما حد، في ناس بتقول نفس، يعني هو مش مشكلة النقطتين، يعني تفرق عن نقطتين، تفرق. مهمة جدا النطق. النقطتين دول هما بيغيروا الحرف تماما اساسا. وما يعني مش عايزكم تستهونوا بالنطق ده او بالحروف دي، لان هي دي اساس اللغة التركية. اوكي. الحرف يا جماعة هيبقى او، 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 يعني او. ده اللي هو الحرف الاو. والتاني او، ايوه اعمل بقك كده. او، او، اورانجي، اورانجي. شايف الحرف اختلف ازاي؟ اورانجي. او. مش هتتعلم اللغة التركية ومش نطقك هيبقى مظبوط من غير ما تعرف الفرق بين الحروف دي وتعرف ازاي تتكلم بيهم. حرك بقك معايا. اورانجي، اورانجي، اورانجي. النطق اختلف تماما كده. ما تقول لحد اورانجي هيفهمك. اورانجي. طيب تمام. ندخل بقى يا شباب على الحرف الثالث، هو حرف او. او اللي هو بالانجليش حرف اليو. اوكي. بيتنطق ازاي؟ او، او، مش او. او ده الحرف اللي هو الاو، لكن ده او، او. عنصر، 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 عنصر. او، او. مهم. اوكي. او، عنصر. ulaşmak، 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 الوصول. او، او. قول معايا او. ulaşmak، الوصول. او، ulaşmak. نيجي يا شباب لاخر حرفين معانا، حرف او. هو عبارة عن اي في الانجليش بس من غير نقطة، يعني اي من غير نقطة. او، او، او. ıslak، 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 يعني رطب. ıslak. لكن الحرف بقى الاي بنقطة اسمه اي، اي. inek، inek، inek. بقرة. inek، inek. بقرة. ıslak، inek، inek. بعد كده يا شباب ندخل على الحرف اللي هو حرف اليو وعليه نقطتين. او. حد ممكن يقول انا لسه سامعها من شويه. لا، ده حرف مختلف تماما. الحرف التاني ده كان اسمه لكن ده بصوا. او، ده او. مثلا ناخد كلمه من القاموس ده. ücret، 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 الأجرة. ücret، ücret، الأجرة. كلمة تانية. üç، üç،
üç, ثلاثة، üç، ü, üç، ثلاثة. يعني الحروف يا شباب فعلا بتختلف تماما، النطق بيختلف تماما، هو ده اللي بيميز كل واحد. نركز ناخد كلمة تالتة، مثلا كلمة üniversite، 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 يعني جامعة. ده كده يا شباب كان بالنسبة للحروف الصوتية مهمة جدا فوق ما تتخيلوا. مراجعة تاني، أول حرف أربا، أربا. تاني حرف إلما، إلما. تالت حرف أو، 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 أوكول، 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 مدرسة. الحرف الرابع، نفس الحرف عليه نقطتين، أو، أورانجي، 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 طالب. الحرف الخامس، الحرف أو، أو، عنصر، عنصر. ulaşmak، ulaşmak، يعني الوصول. الحرف السادس، ü، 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 üç، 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 ثلاثة، üç، ثلاثة. üniversite، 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 جامعة. ده كده يا شباب كان بالنسبة للحروف والنطق مهمة جدا. حاول تحرك بقك معايا يمين وشمال، عيد الفيديو مرة واتنين لحد لما تنطق كويس جدا وتبقى الحروف. انا برضو نفس الشيء برضو، يعني انا ما افتكرش مثلا ان انا الحروف كنت عارفها من اول، لا، برضو مع التكرار والاعاده والزياده لحد لما نفسك بقت بتعرف تتكلم الحروف دي، بتعرف تنطقها كويس جدا. اقول لكم بقى على حاجه احلى من كده، نفس الحروف دي موجوده فين؟ موجوده في الالماني وموجوده في الفرنش. يعني انت لو اتعلمتها من دلوقتي هتعرف تتعلم الالماني والفرنسي وكذا لغه تانية. فالحروف دي يا شباب مهمه جدا، انصحكم تكونوا اتعلمتوها دلوقتي ويكون الفيديو مفيد ليكم. ما تنسوش بقى تعملوا لايك للفيديو وتشترك في القناة لو انت اول مرة تتفرج عليا، وتفعل جرس التنبيه. يا جماعة جرس التنبيهات مهم جدا، فعلا مهم. ليه؟ لان انت اول ما بينزل فيديو بيجيلك اشعار يقول لك والله معاذ عمل فيديو، روح اتفرج عليه. فعشان تتابعني بقى وتكون مستمر معايا كده ان شاء الله على الخط. كان معاكم معاذ عمر، والسلام عليكم.